السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في القناة ديالكم عبد التك، قناة علوم تقنيات. اليوم إن شاء الله غادي ندوزو للحلقة الخامسة من السلسلة ديالنا ديماراج دي موتور اسانكرون تريفازي، وفي هذه الحلقة غادي نشوفو لو كاتريام ديماراج، ألا وهو ديماراج باغ إليميناسيون دي ريزيستانس روتوريك. هاد المرة هاد لو تيب دو ديماراج كنستعملو فيه لي موتور روتور بوبيني او لي موتور اباك. واللي ما عرفش شنو هما لي موتور اباك غادي نخلي لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف، فيه شرح كامل لهاد النوع ديال لي ديماراج. اذا كما قلنا هاد لو ديماراج كنستعملو فيه لو موتور اباك، بحيث ان لي زونغولمون لي في لا بارتي روتور ديال الموتور كيكونوا كوبلي اون ايطوال ومسوديين مع لي باغ لي في الاربر عن طريق لي بالي. هادشي كنديروه بوغ انسيغي لي ريزيستانس دون لا بارتي روتور، يعني باش نديرو ريزيستانس يكونوا اون سيري مع الروتور ديالنا. وهاد الصورة اللي امامكم كتبين العملية بشكل واضح. وهادو هما لي بالي اللي كيكونوا هما اللي كيديروا لنا لا ليزون ما بين ريزيستانس وما بين لي زونغولمون ديال الروتور ديالنا. بالنسبه لي زافونتاج ديال هاد الديماراج راه ما كيختلفش بزاف على الديماراج ستاتوريك، بحيث انه في الديماراج ستاتوريك كنا كنديروا لي ريزيستانس في الستاتور، دابا ولينا غادي نديروهم في الروتور. هذا هو الاختلاف الوحيد. فنعاودو نذكرو بلي زافونتاج من جديد. اولا كاين عندنا لا ديمينيسيون دو لابيل دو كورون او ديماراج. ثانيا انه كيكون عندنا لو شوا دو كوبلاج ديال الستاتور، يا اما في ليطوال يا اما في التريونغل. ثالثا ان لو ستاتور est alimenté tout le temps، يعني الستاتور كيكون اليمونتي tout le temps بان كونتاكتور دو ليني. فيما يتعلق بلي زانكونفينيون حتى هما نفسهم اللي في الديماراج ستاتوريك، ونعاودو نذكرو بهم. اولا ان لو كوبل انيسيال اي تري فيبل، يعني لو كوبل في الديماراج ديال الموتور كيكون ضعيف بزاف. ثانيا ان لو طون دو ديماراج اي لونغ، وهذه خاصيه في الديماراج ستاتوريك ولا الروتوريك ولا حتى الايطوال تريونغ، عكس الديماراج ديريكت هو اللي غابيد. بالنسبه للناس اللي ما عرفوش الديماراج ستاتوريك غادي نخلي لكم رابط الفيديو في صندوق الوصف، فيه شرح كامل لهذا الديماراج. اما فيما يتعلق بليتيليزاسيون ديال هذا الديماراج، فالديماراج باغ إليميناسيون دي ريزيستانس روتوريك utilisé pour les machines de grande puissance، يعني لي ماشين اللي عندهم une puissance كبيرة supérieure à 100 kW comme les broyeurs, les concasseurs, les malaxeurs et aussi les grandes pompes. ودابا على بركة الله يلا نشرحو لو فونكسيونمون ديال هاد الديماراج. اذا هاد الشيما اللي قدامكم هي ديال الديماراج روتوريك 3 طون. وغادي نبداو الشرح ديالنا بلو شيما دو بويسونس، وغادي نبداو الشرح ديالنا بلو سيركوي دو بويسونس اللي كيتكون من ان سيكسيونور بورت فيزيبل، ان كونتاكتور دو ليني KM1، un relais thermique pour la protection de moteur، un moteur à bague ou moteur à rotor bobiné, deux groupes de résistance et deux contacteurs pour l'élimination des résistances. إذا بعد ما نطلعو الديجونكتور ديالنا ونوركو على S1 ويخدم KM1 اللي غي اليمونتي لو ستاتور ديال الموتور ديالنا، لو موتور كيخدم بجوج ديال لي جروب دو ريزيستانس R1 و R2. وطبعا لي ريزيستانس هنايا مبين بلي راه شادينهم من لا بارتي روتور ديال الموتور،
هاد الدائرة اللي على برا كتمثل الستاتور، الدائرة اللي لداخل كتمثل الروتور. وهذا هو لو بروميي طون. من بعد كيدوز شوية ديال الوقت وكيتسد KM2 وكيلغي ليا لو جروب R1 والموتور كيبقى خدام فقط بلو جروب R2. وهذا هو لو دوزيام طون. ومن بعد عاوتاني كيدوز شوية د الوقت وكيتسد لو كونتاكتور KM3 وكيلغي ليا حتى لو جروب دو ريزيستانس R2 مع R1 حيت لو كورون كيختار لو شومان لو بلو فاسيل. وهكذا لو موتور كيخدم بلا حتى ريزيستانس في لو ريجيم نومينال ديالو. وهذا هو لو تروازيام طون، يعني لو روتور كيكون هنايا كوبلي اون ايطوال في الاخر، يعني كورون كيدوز من KM3 فقط و R2 و R1 كيتلغى. ودابا ندوزو السيركوي دو كوموند. اذا بعد ما نوركو على S1 غتاكسيتا لا بوبين ديال KM1، غتشد المانتيان ديالها، هنايا غيدوز لينا الكورون، غتشد المانتيان ديالها غيخدم لينا KM1. غادي نديرو اون باراليل مع KM1 واحد رولي تومبوريزي او نديرو واحد لو بلوك تومبوريزي فوق KM1 اللي غادي يحسب ليا واحد شويه ديال الوقت وغادي يسد ليا هاد لو كونتاكت 67 68 وغيخدم KM2. هاد KM2 غندير عاوتاني فوق منه واحد لو بلوك تومبوريزي اللي غادي يحسب ليا واحد شويه ديال الوقت، عاد غادي يسد ليا هاد الكونتاكت 67 68 عاد تخدم ليا KM3. اذا ما كاينش الفرق ما بينه وبين الكوموند ديال ستاتوريك. بالنسبه للسيركوي دو سينياليزاسيون، اذا بعد ما نطلع ديجانكتور غادي تشعل ليا هاد البولا ديال H1 حيتاش عندي هنا الكونتاكت KM1 ديجا فيرمي، يعني ومن بعد ما يتخدم KM1 غيتحل هاد الكونتاكت، يعني الفويون ديال لاري غتوقف وغيتسد هاد الكونتاكت اللي كيانديكي ليا الفويون ديال المارش. اذا الا وقع عندي شي ديفو تيرميك غيتحل، اما الا وقع عندي شي ديفو تيرميك فغادي يتحل هاد الكونتاكت، غادي يقطع على البارتي كوموند، وإلا قطعنا على البارتي كوموند حتى لابارتي بويسونس غنقطعو عليها وغيشعل ليا هاد الفويون وغيتسد هاد الكونتاكت 97 98 وغتشعل هاد الفويون ديال ديفو تيرميك H3. ودابا ندوزو للسيميلاسيون نشوفو هادشي واش خدام ولا ما خدامش. اذا اول حاجه غنديرو هو نطلعو الديجونكتور ديالنا، غادي نجي غنوريك على المارش S1. ها KM1 خدام، ها الموتور خدام بلي ريزيستانس R1 و R2. غيدوز واحد شويه د الوقت، ها هي KM2 خدمات، ها هو تسد ليا الكونتاكتور KM2، الموتور خدام في الطون الثاني ب R2. دابا داز عاوتاني شويه د الوقت وتسد KM3، الموتور ولا خدام ليا بلا ريزيستانس، يعني لو تروازيام طون ديالو. الطون الاول كيخدم بلي ريزيستانس بجوج، الطون الثاني كيخدم فقط بريزيستانس جروب ديال ريزيستانس R2، وفي الطون الثالث كيخدم سون ريزيستانس سون جروب دو ريزيستانس، والروتور كيكون كوبلي اون ايطوال. نعاود نوريك على لاري، ندير المارش، غتبان لكم دابا هاد العمليه بوضوح ان KM1 ها هو داز الوقت عاوتاني تسد KM2، ها هو من بعد عاوتاني تزاد تسد KM3. دابا اجي ندير شي ديفو تيرميك، غنوريك على ها هو الموتور سكت وشعل ليا الفويون ديال ديفو تيرميك. وهكذا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا. نتمنى كلشي يكون واضح ومفهوم، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي نديرو فيه ديماراج دهلاندر او ديماراج ا دو فيتاس. والسلام عليكم.